هلا معليوي، كم معليوي؟ ها علي ها علي. عايش مع الاخبار السنعه. ان شاء الله بيها بشارة بشارة بشارة. بشارة بشارة. لا، عوف الشاي، هات بشارة. عوف الشاي، عوف عوف الشاي. الشاي عوفيه. ها يا ابو علي. وش بين النفط ساعات؟ هسه جانا ابو النفط قال بالنفط نزل. شنو؟ كذاب هذا يرد يقطمه. ها شنو اخبار الشرجيه؟ ليش اخبار الشرجيه هاي؟ جابوا هذا زين. ولد ابوي راح نطيق. حب راسك. ولد ابوي راح نطيق يا علي وينه؟ راح للجامع. الجامع شو يسوي؟ يلعب كرة غير يصلي. ما سخيفة مليوي. هاي قصتك خير على العراقيين. ان شاء الله. وعلي. والله وعليكم كلكم هسه يجي عليوي وبشرك عليوي طلع بالنتيجة ناجح الاول على العراج. كذب. ولا. تشاقين. والله. حب راسي. جول. شاشفيك ما شايف جول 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 علينا. يونس محمود يهدف على ريال يا مدريد. يونس محمود لك ميسي، هذا لك ميسي، لك يا يونس محمود جابه هذا. وجه معليوي، وجه معليوي الشاي. جا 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 جا. وجه الشاش مالك متي في المطبخ. جبت لنا الزغنبوت، جبت. يا زغنبوت وين الشاي؟ ما في شاي. شنو ماكو شاي؟ شاي راسي راح ينفجر 10 قواله علينا. ما عجبني الوضع. شنو ما عجبني الوضع؟ شاي هو من بيت الخضربوت. تعال شو اسوي لك؟ زغنبوت طالع، زغنبوت طالع، زغنبوت ولد راسي راح طالع. ينفجر. لا يجوز هذا. شنو هاي جات بابا؟ بلاستيكو. بلاستيكو. عارفين شنو وين يداوم هذا؟ وزارة الداخلية. ها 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 هاي. زين ليش ما يداوم وزارة النفط؟ يوزعون نفط هواي. ها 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 هاي سقيفة. زين وهذا من هذا؟ وش هذا بكي ما تعرفي؟ بكي. بكي ما تعرفي انت. بكي هاي مو مرت هذا يقولون شكيرة؟ شكيرة عافية. يا هاي يقولون عمرها 95 سنة وحلوة. يا 95 سنة. كم انتي؟ بعدك بشبابك ايدك شعرها اثقل من شواربك. لا ابوي لا تخجلني هواي، لا تخجلني. كاش مالك انت ما وما دريت بابنك؟ ايش بيه؟ طالع ب9. اول شيء يوم فرحنا. وشهر هسه الثاني هسه الجديد ب 12. ب 12. زين هنا 10 دروس جاب ال 12. مفاجئونا. فاجئونا يعني متفقين علينا. متفقين. متفقين علينا. جابوا لنا صورة من كان صغير. صغير. اي. كذابة. والله يا ما تتصادق. جبتها. وينه؟ جابوناها. حبيبي علاوي اليوم ما خلينا ننام بالبيت. وين؟ طالع 9 دروس. نعم ب 12. ب 12. هاي. حبيبي علاوي. وتعرف هذه كان الصورة صغير. حصان؟ لا اقول له يا حصان ابتسم، ابتسم. يا حصان ابتسم، يا يا حصان. حصان، يا حصان، هذا عبالي اسمه حصان. سوينا يا حصان بالفوتوشوب. تعرفين شنو فوتوشوب؟ اي. ما تعرفين. يا ابوي انا زعلانة. ليش؟ ساجد عبيد ما نزلت الريدح الجديد. لا. والله. كذا. والله. خلصت المباراة. خلصت. موت الكرافك بس تموت. طاح حظك وطاح حظ ابوك.